إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. آمين. بها جميع الحاجات. آمين. بها من جميع السيئات. آمين. بها ذكر الدرجات. آمين. بها أبصر الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. آمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. آمين. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. اللهم إني رشدي أعذني من شر نفسي. آمين. وارحم وأنت خير الراحمين. آمين. رحمك وربياني صغيرا. آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. واغفرني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. من العجز والكسل. من الجبن والبخل. من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسلام.